لذلك تعود ثانية إلى النبي صلى الله عليه وسلم عن الزوجة الصالحة. ترى أيضا الزوجة الصالحة لها تأثير على حياتك كلها. إزاي؟ النهاردة النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثنتان يعجل الله بهما في الدنيا قبل الآخرة. يقول في ذنبين من كبر عظام هذه الذنوب أن الله عز وجل لا يؤخرهم لك إلى يوم القيامة، مش هيسيبك لحد يوم القيامة عشان يحاسبك، ده هيحاسبك دلوقتي أهو. من عظم هذه الذنوب ما هي يا رسول الله؟ قال: البغي. البغي يعني واحد يتعدى على حق مش حقه بكل أنواع التعدي، بيتعدى على أرض، بيتعدى على بيت، بيتعدى على مال، بيتعدى أي تعدي. من عظم هذه الجريمة أن الله عز وجل سيعاقبك عليها في الدنيا، سترى عقوبة في الدنيا رادعة بعينك. ثم قال: وعقوق الوالدين. من عظم بر الوالدين جعل الله عز وجل حقوقهما عقوبته في الدنيا. طيب الإنسان اللي عنده في البيت زوجة مش صالحة، إيه اللي بيحصل؟ يتخانق مع عمه، يتخانق مع أبوه، يتخانق مع مرات أخوه، مع جوز أخته. فبتكون النتيجة كنت بتروح أول الجواز لوالدك مرة كل أسبوع، بقى مرة كل أسبوعين، بقى مرة كل شهر، بقى كل شهرين، ما عادش خالص، خلصت. أختك كانت بتجي لك كل أسبوع تتغدى معاك، كنت تاخدها هي وعيالها تروح تتفسحوا، كان كذا كان كذا. بعد كده قلت شوية ما عادش تدخل البيت. بعد كده أنت كنت بتروح لحماك وحماتك مرة كل أسبوع كل أسبوعين، ما عادش بتروح. حدث قطيعة رحم. ليه؟ زوجتك من سوء خلقها تعامل أمك بشكل وحش، أختك بشكل وحش، بزوجتك بشكل وحش. فأنت مرة تتخانق، مرة تزعق، مرة تعمل، لحد ما توصل زي ما معظم الناس بيعمل: خلاص أنا هريح دماغي وهم يقعدوا في بيتهم وإحنا بيتنا وخلاص ما عادش دعوة تاني. فتكون ماذا النتيجة؟ النتيجة أن يعجل الله عز وجل لك عقوبة في الدنيا. اللي أنت ترى في الدنيا لا في توفيق بقى في مال ولا في ولد ولا في أهل ولا في بيت ولا في أي شيء. تبقى أنت قاعد مش فاهم إيه اللي بيحصل، كل ما أدخل شغلانة أخسر، كل ما أفتح مشروع ما ينجحش، كل ما ابن من ولادي يطلع على إيه مش كويس في التعليم. أنت مش عارف إيه اللي بيحصل. اللي بيحصل ببساطة هي عقوبة من الله عز وجل على إساءتك لوالديك. حتى وإن كان والدتك ربنا يكرمها أكيد بتدعي لك، يعني رغم أنت بتكون مقاطع، ولكن قلب الأم أكيد طبعا بيدعي لك ربنا يهديه خلاص يا هو عايش مع مراته مش عارف زي الأمهات بتعمل. ولكن الله عز وجل إذا كان سيعاقب في الأولى البغي اللي هو تعدي على أي حق من حقوق الناس العامة، فما بالك التعدي على حق أبيك وأمك؟ هذا أولى، هذا أكبر. فإذا هذه الزوجة الفاسدة تفسد عليك صلة رحمك، تقطعها.